المزمور 21. يا رب يفرح الملك بقوتك، وما أشد ابتهاجه بخلاصك. أعطيته بغية قلبه، ولم تحرمه أمنية شفتيه. ببركات الخير بادرته، وبتاج من إبريز توجت رأسه. سألك الحياة فوهبتها له، أياما طوالا أبد الدهور. خلاصك يوليه مجدا عظيما، تلقي عليه جلالا وبهاء، لأنك تجعله بركات للأبد، تسره سرورا أمام وجهك. لأن الملك على الرب يتوكل، وبرحمة العلي لا يتزعزع. يدك تصل إلى جميع أعدائك، ويمينك إلى مبغضيك. تجعلهم كتنور نار يوم يتجلى وجهك. إن الرب بغضبه يبتلعهم، والنار تأكلهم. من الأرض تبيد نسلهم، ومن بني آدم ذريتهم. إذا أرادوا بك شراً ودبروا مكيدة، لم يستطيعوا شيئاً، لأنك تجعلهم يولون الأدبار، وإلى وجوههم تسدد الأوتار. انهض يا رب بعزتك، ننشد ونعزف لجبروتك.